السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mes élèves, j'espère que vous êtes ça va. دونك التلاميذ ديال أولى باك إن شاء الله غادي يكون هذا أول درس في الدورة الثانية ديال ترانسفير دينيرجي، يعني في هاد السنة ترانسفير دينيرجي إي دون ان سيركوي إلكتريك. داكوغ، دونك قبل ما نبداو الفيديو إن شاء الله كيف العادة اللي مازال ما تابوناش في الكونت انس بوان فيزيك كنحط فيه دي زيكزيرسيس بارفوا مع الكورجي ديالهم. بقيني تابونا في الكونت انستغرام، يعني تري اكتيف هذاك الكونت، او لا الكونت يعني كونت فيسبوك انس فيزيك. دونك نبداو على بركة الله. دونك نبداو على بركة الله. دونك بالنسبة لهذا الدرس ان شاء الله غنشوفو فيه جوست لي باز ديال الالكتريسيتي. دونك الا كان عندك مشكل في يعني من العام اللي فات في الالكتريسيتي ان شاء الله راه في هاد لي دوكور ان شاء الله راه تاخد لي باز، يعني كيلكو باز باش تهنا على الالكتريسيتي، لان باقي تابعنا في الدوزيام باك ان شاء الله. دونك نبداو على بركة الله. دونك اول مفهوم غادي نبداو به هو الريسيبتور. داكوغ، غادي نبداو باول مفهوم اللي هو الريسيبتور. دونك récepteur, c'est quoi un récepteur? Un récepteur, c'est un dipôle qui convertit l'énergie électrique reçue en une autre forme d'énergie. Donc le récepteur, déjà je pense في الكوليج le récepteur راه هو مستقبل. داكوغ، هو مستقبل، راه ديجا شفنا في الكوليج من بين المستقبلات اللي شفنا اي لامب، مصباح، موتور، محرك. دونك هادو هما اللي كنا شفنا بزاف في يعني في الكوليج. داكوغ، دونك récepteur شنو قالوا لي سي ان ديبول. دونك سي كوا ان ديبول؟ ان ديبول هو اي جهاز، متفقين، هو اي مركبه كهربائيه ولا اي كومبوزونت الكتريك عندها جوج لي بول. داكوغ، دونك قلنا هو اي مركبه كهربائيه ولا اي كومبوزونت الكتريك عندها جوج لي بول، هذا هو ان ديبول. داكوغ، دونك اي مركبه عندها جوج لي بول، عندها جوج الاقطاب، كتسمى ان ديبول. دونك لو ريسيبتور، هاد لي ريسيبتور اللي كندرسو سو سون دي ديبول، يعني عندهم جوج الاقطاب، جوج لي بول. وشنو كيدير، شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو تو سامبلومون هو انه كيحول لينيرجي الكتريك لواحد النوع اخر من الطاقه. صافي، كياخذ انرجي الكتريك وكيحولها لواحد نوتر اون اوتر فورم ديال لينيرجي تو سامبلومون. داكوغ، دونك بالنسبه لي لي ريسيبتور اللي غادي نشوفو، parmi les récepteurs اللي غادي نشوفو هاد لي 3 ريسيبتور. قلنا premièrement عندي لا لامب، puis عندي لو موتور، puis عندي الالكتروليزور. داكوغ، دونك ركز معايا مزيان. دونك عندي الجينيراتور، هو قلنا هو السيستيم، ولا هو يعني هو المسؤول على التوزيع على يعني هو اللي كيفورني لينيرجي الكتريك يعني لي سيركوي. دونك الا كان عندي مثلا عندي ان سيركوي في ان جينيراتور، متفقين، اي لامب، ان موتور، متفقين، ان الكتروليزور. دونك هادو سون دي ريسيبتور، هادو هما لي ريسيبتور اللي غادي نشوفو في هاد الدرس. دونك هادو كيتسماو لي سامبول، يعني كونفونسيونيل، كيتسماو الرموز الاصطلاحيه ديال المصباح، المحرك، يعني الكتروليزور. غنهضروا عليهم ثلاثه هاد لي 3 ريسيبتور. دونك هاد الجينيراتور هو المسؤول على اعطاء الطاقه الكهربائيه للسيركوي كامل. دونك هو اللي كيزودنا بالطاقه الكهربائيه. داكوغ، دونك عندي اول حاجه راه عندي هو الجينيراتور كيفورني يعني لينيرجي الكتريك لي ريسيبتور. الريسيبتور شنو هو الدور ديالهم؟ انهم يرغسوا هاد لينيرجي الكتريك وكيحولها لواحد نوتر فورم ديال لينيرجي. دونك بالنسبه لا لامب، شنو كدير لا لامب دي ان ريسيبتور؟ كتاخذ لينيرجي الكتريك وكتحولها لواحد لا فورم نوتر فورم دينيرجي كتسمى انرجي رايونونت. دونك هذاك الاضاءه ديال لا لامب راه هي سيتون انرجي كتسمى انرجي رايونونت. ديك الاضاءه بحال الاضاءه ديال هذا المصباح اللي كيضوي ليا مثلا على الورقه، راه يعني سيتون هاد الانرجي هي راه انرجي ما كنشوفهاش، متفقين. دونك هي سيتون انرجي رايونونت، سو سون دي زوند الكترومغنيتيك، متفقين. هذاك الضوء هو عباره عن انرجي كتسمى انرجي رايونونت. دونك هاد المصباح الى قصتو بيديا مثلا، شنو غادي نلقى واحد، غادي نلقى ان لا طومبيراتور ديالو مرتفعه واحد شويه، متفقين. دونك يعني ان واحد شويه
من هاد الانرجي الكتريك متفقين تحول ليا سو فورم دو شالور، تحول ليا لانرجي تيرميك لطاقه حراريه. يعني اش يعني ان هاد الانرجي الكتريك ما تحولاتش كاملها الانرجي غايونونت يعني الاضاءه، متفقين. جزء منها اللي هو كبير تحول انرجي غايونونت، وجزء واحد شويه واحد لابارتي تحولات يعني انرجي تيرميك طاقه حراريه. بالنسبه للموتور، الموتور هو اش؟ الموتور راه ديجا خدمتو به في الكوليج، هو داك الموتور اللي كنا كنديرو به التجارب في الكوليج. متفقين كناخدو مثلا شي لعبه كنديرو به شي تجربه، هذا كنا كنقولوا ليه دينامو. دونك هو ما سميتوش دينامو، سميتو ان موتور. بون هذيك دينامو ما عرفتش منين جات، ولكن سميتو ان موتور، هذا اللي كنقولوا ليه دينامو. دونك باغ اكزومبل هاد المروحه هاد المروحه راه فيها ان موتور، داكوغ، فيها ان موتور. دونك هادي راه فونتيلاتور. دونك هاد المروحه هادي يعني كتخدم بالانرجي الكتريك. دونك هنايا كندير ان جينيراتور، صافي كندير ان جينيراتور هو اللي غادي يزودني بالانرجي الكتريك، ومن بعد هاد المروحه il va tourner. دونك هذيك الانرجي الكتريك غادي تحول لاش؟ غتحول انرجي ميكانيك. انرجي ميكانيك يعني عندها علاقه بالحركه، صافي عندها علاقه بالحركه. ديجا شفنا الانرجي ميكانيك في لي كور اللي فاتوا. دونك غتحول لانرجي ميكانيك. دونك الانرجي الكتريك هنايا عطا ليا جينيراتور، تحولت ليا الانرجي ميكانيك. وفاش غادي نقلب هاد المروحه يعني لور دو سون فونكسيونمون، فاش كتكون خدامه، راه غادي تلاحظ ان هاد المروحه بدات كتسخن واحد شويه، متفقين؟ غتسخن يعني في البلاصه فين كاين الموتور. دونك واحد الجزء من هذيك الانرجي راه تحول اش لو سو فورم دو انرجي تيرميك، تحول لانرجي تيرميك. دونك ما يمكنش صعيب بزاف ان يعني تحصل على واحد الموتور، متفقين؟ يعني تقريبا غادي نقولوا امبوسيبل انك تحصل على شي موتور كيحول الانرجي الكتريك لانرجي ميكانيك. ضروري خصنا واحد شويه ديال واحد الانرجي كتضيع سو فورم دو شالور. دونك اخر ريسيبتور هو الالكتروليزور. شنو هو الالكتروليزور؟ ما عمرنا شفناه. الالكتروليزور متفقين كيكون في اللابو، هو واحد الجهاز كيكونوا فيه جوج لي زيليكترود، متفقين كيكونوا فيه جوج ديال لي زيليكترود. داكوغ، كيكونوا فيه جوج ديال لي زيليكترود. دونك واحد كيكون مرتبط بلو بول بوزيتيف مع الجينيراتور، واحد كيكون مرتبط مع البول نيجاتيف. داكوغ، وهنايا كنديرو واحد لا سوليوشن، هنايا كنديرو واحد لا سوليوشن. دونك هاد لا سوليوشن دونك غادي توقع فيها واحد لا رياكسيون شيميك، داكوغ. ولكن امتى غتوقع لا رياكسيون شيميك؟ لوغسك يعني il va passer le courant dans les circuits électriques. دونك هاد الالكتروليزور هو واحد ريسيبتور، تا هو ريسيبتور يرسوا ديال الانرجي الكتريك. دونك علاش كيرسوا ديال الانرجي الكتريك؟ باش يوقع ليا واحد لا رياكسيون هنا. هاد لا رياكسيون اللي كتكون في الالكتروليزور ما كتوقع حتى هاد الالكتروليزور يعني كيستقبل الانرجي الكتريك. دونك ضروري هاديك لا رياكسيون توقع، وحده غتوقع على مستوى واحد الالكترود، وحده كتوقع على مستوى الالكترود الثاني. دونك ما عليناش. دونك شنو هو الالكتروليزور؟ هو واحد السيستيم ولا واحد التيبول تا هو، متفقين؟ كياخذ انرجي الكتريك، متفقين، باش يدير واحد التفاعل نخدموه بزاف اللي عنده بزاف ديال الاستعمالات في الصناعه، داكوغ. وباش يوقع ليه واحد لا رياكسيون، هاد لا رياكسيون ضروري خصها انرجي الكتريك باش يوقع واحد التفاعل. دونك كنقولوا ان ديك الانرجي الكتريك تحولت لى انرجي شيميك. دونك لا ميم جوج حتى هو بطبيعه الحال كتزاد درجه الحراره ديالو ديال الالكتروليزور. دونك حتى هو واحد شويه واحد جزء من الانرجي راه ضاع ليه سو فورم دو شالور، تحول ليه لانرجي تيرميك. دونك هذه لا بارتي الاولى. دونك واش كنلاحظوا توجور الانرجي الكتريك كتحول لواحد نوتر فورم دينيرجي يعني بسبب الريسيبتور. هادشي اللي كيدير، كيحول الانرجي الكتريك نوتر فورم دينيرجي. دونك مزيان. دونك بالنسبه لي سامبول ديال كل واحد، دونك لي سامبول ديال المصباح ديال لا لومبا ديجا عرفناهم، عندها جوج لي سامبول. لي سامبول كيتسموا كونفونسيونيل. فين ما مشيتي في العالم غتلقى لي ميم سامبول. مشيتي للجابون غتلقى هاد لي سامبول، مشيتي لكندا غتلقى لي سامبول. دونك متفقين عليهم في العالم كامل، داكشي كسميناهم كونفونسيونيل. الموتور هذا هو الرمز ديالو، وهذا الرمز تاع الالكتروليزور. اول مره كتشوفو متفقين فيه ان سيركل تقريبا كيشبه الجينيراتور ولكن ماشي الجينيراتور. دونك هذا هو الرمز ديالو. وديجا رسمت لكم واحد السيركوي هنايا، هنايا ان جينيراتور. هاد الدائره ما خصنيش نحيدها، خصني نحيدها. دونك هنا ان جينيراتور كيوزع الكورون الكتريك،
متفقين. وهاد كل واحد فيهم كل ريسبتور غادي يحول الانرجي الكتريك اللي جاتو من الجينيراتور يحولها يعني الانرجي اللي هو اللي تصنع على قبلها. متفقين. دونك هادشي اللي كاين. دونك كاين شي حاجه اللي صعيبه. دونك لا دوزيام بارتي هي لا كونفونسيون ريسبتور. كونفونسيون كتسمى كونفونسيون ريسبتور. دونك هادو دابا غندخلو شويه بدينا كندخلو شويه في لي باز ديال الالكتريسيتي. دونك كونفونسيون ريسبتور هذا هو الرمز ديال ديبول. اي قلنا ديبول شنو هو واحد المركبه كهربائيه عندها جوج ديبول. دونك اي ريسبتور بصفه عامه نقدر نرمز بهذا الرمز مستطيل. دونك ان ريسبتور ديما باش نمثلو يعني لا طونسيون عقلتو على لا طونسيون هي التوتر. لا طونسيون خصني ندير واحد التذكير التوتر. وكاين لو كورون الكتريك وكاينه انتونسيتي دو كورون الكتريك. انتونسيتي هي شده التيار. انتونسيتي دو كورون الكتريك كرمزو لها ب اي. متفقين. دونك شده التيار هي القيمه شده التيار اي كتكون بالامبير امبير. ولو كورون الكتريك هو التيار. لو كورون هو التيار. كاين فرق بين انتونسيتي دو كورون هي شده التيار كتكون بالامبير. ولو كورون الكتريك راه هو التيار الكهربائي اللي هو عباره عن حركه ديال الالكترونات. متفقين في لو سيركوي الكتريك. ما عليناش. دونك هنا الريسبتور توجور يعني لو سونس دو كورون الكتريك منحى ديال التيار كيكون عكس منحى ديال التوتر في الريسبتور. يعني الا كان عندك مصباح ولا الكتروليزور ولا موتور راه ديما خص يكون لو سونس دو كورون عكس لا سونس ديال لا طونسيون. متفقين. داكوغ. دونك باش يكون هاد لا طونسيون اونتر لي بورن التوتر اونتر لي بورن ديال هاد الريسبتور يكون بوزيتيف. دونك هنايا من بعد راه نحتاجو لهاد الشيء هاد العام والعام الجاي. دونك باش نتايا مثلا تقيس التوتر ديال هاد اللي كاين اونتر لي بورن ديال هاد الريسبتور سواء قلنا مصباح ولا موتور ولا الكتروليزور ويخرج لك هاد التوتر يو اب يخرج لك بوزيتيف خاص ضروري يكون منحى ديال لو كورون عكس منحى ديال التوتر. داكوغ. دونك هادشي اللي خاصو يكون في لي سيركوي. الا كان عندهم نفس المنحى راه داك التيار شده التيار تخرج لك يعني في الامبيرمتر غتخرج لك نيجاتيف عفوا في الفولتمتر غتخرج لك نيجاتيف. داكوغ. دونك راه تقدر دير ان يو ا بي كيمشي مع اي في نفس المنحى. متفقين. ولكن يو ا بي غادي يخرج لك نيجاتيف. داكوغ. دونك هنايا فاش كيكون هاد الكونفونسيون كتسمى كونفونسيون كوريسبتور. اتفقنا عليها حتى هي كنقولوا كونفونسيون شي حاجه اتفق عليها العالم كامل. اتفقنا انه باش نقيسوا التوتر بين مربطي او لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد الريسبتور وتخرج لينا بوزيتيف خاص يكون لو كورون هادي عكس المنحى ديال التوتر تو سامبلومون. عقل هاد الجمله اللي قلت باش يكون التوتر بوزيتيف. متفقين. باش مثلا الا قسنا التوتر يو ا بي اونتر لي بورن ديال هذا ولقينا فيه مثلا واحد لا فالور بوزيتيف مثلا 3 فولت راه يعني اش يعني ان التيار المنحى ديالو في السيركوي راه عكس منحى التوتر. مزيان. دونك انت خصك تعقل هنايا توتر يو ا بي راه كيكون توتر يو ا بي راه غادي من بي ل ا دونك حتى هنا خاص يكون غادي من بي ل ا هي من بي ل ا. داكوغ. من بي ل ا. دونك حتى السهم خاص يكون غادي من بي ل ا. هاد التوتر هو يو ا بي. انت الا بغيتي تعقل عليها بطريقه اخرى دائما هاد النقطه اللي هنايا متفقين. هاد النقطه اللي هنايا راه كتكون هي اللي مع الاصل المتجهه او الاصل ديال لافليش. وهاد النقطه اللي هنايا هي كتكون مع الطرف ديال السهم تو سامبلومون. او لا بغيتي تعقل عليها توتر يو ا بي راه كيمشي من بي ل ا. من بي ل ا ها هو السهم غادي من بي ل ا. دونك هذا من توتر هذا السهم غادي من بي ل ا من توتر هذا بي غادي من بي ل ا. جيسبيغ تكون فهمتي. دونك هذا كتسمى كونفونسيون ريسبتور. دونك اللي كيهمنا راه هو والتوتر يو ا بي راه شفنا العام اللي فات راه كيساوي هو البوتونسيال في ا موان البوتونسيال في بي. داكوغ. دونك البوتونسيال ماغاديش نهضروا عليه هذا العام. دونك لا دوزيام بارتي نشوفوا دابا. دونك لا دوزيام بارتي هي لينيرجي الكتريك. دونك لينيرجي الكتريك غوسو يعني اللي كيستقبل. غوسي فاش كنقولوا غوسي راه تلبال هاد الكلمات. غوسو يعني اللي كيستقبل
هذاك الريسيبتور. دونك حنا دابا كنهضروا على لي ريسيبتور، على المستقبلات تو سامبلومون كنهضروا على المستقبلات يعني في هذا الكور دابا تابقين ولا في هاد لابارتي الاولى ديال الكور. دونك l'énergie électrique reçue par un récepteur داكوغ العلاقه ديالها هي كنرمزوا ليها ب WE، l'énergie كنرمزوا لها ب WE متفقين، UAB fois I fois delta T. دونك عقل عليها l'énergie électrique reçue par un récepteur اشنو كتساوي هي التوتر لا طونسيون entre ces bornes هي la tension AB entre ces bornes fois l'intensité de courant شدة التيار اللي كيمر فيه fois la durée اللي كيبقى خدام فيها داك الريسيبتور، لا دوغي اللي خليناه فيها يعني بقى كيدوز فيه داك لو كورون الكتريك متفقين. دونك لا دوغي ديال الفونكسيونمون ديال الريسيبتور يعني فاش كان كيدوز فيه ان كورون الكتريك تو سامبلومون. دونك كل وحده نعطيوها الوحده ديالها، الوحده ديال لينيرجي الكتريك غوسو يعني اللي كيستقبل، متفقين اللي كيستقبل يعني اللي كتجيه كامله، لان الدوزيام كور غادي ندوزو لحوايج اخرين. دونك خاصك تفهم ان هي اللي كيستقبل. دونك هنايا الكور اللي كيجي هو هذا، دونك لينيرجي الكتريك اللي كيستقبل ليا هو يعني اللي كتجي كامله هي يو ا بي فوا اي فوا ديالتا تي. دونك هذه بالجول، الوحده ديال الطاقه هي الجول، هذه بالفولت، هذه بالامبير، و ديالتا تي بطبيعه الحال سيستيم انترناسيونال بالسكوند باس مينيسكول. دونك دائما الوحدات اللي كيكونوا ديال الاسماء فيهم علماء كيكونوا ماجيسكول، والوحدات اللي كيكونوا مش فيهمش اسماء علماء غالبا كيكونوا مينيسكول، جول ماجيسكول الى اخره. دونك هذه وحده كاين كيلو واتور، دونك ما كاينلاش نطلقوا ليها داكوغ، كيلو واتور ما كاينلاش نطلقوا ليها، نخليوها حتى ان شاء الله حتى لشي تمرين داكوغ. دونك اكزومبل مثلا قلنا الا كان توتر يو ا بي هو 3 فولت، مضروبه مثلا شي داستير كدوز ليا مثلا في هذا الريسيبتور مثلا هي 1 امبير، 1 امبير، مضروبه مثلا في واحد المده زمنيه ديال 30 سكوند، دونك كتكون مثلا هي 90 جول. الانرجي الكتريك اللي استقبل ليا مثلا هذا الريسيبتور دبليو او ايتيغال ا 90 جول تو سامبلومون. دونك لا دوزيام بارتي اللي غنشوفو دابا هي لا بويسونس. دونك لا بويسونس اسيدي لا بويسونس الكتريك روسو. دونك الانرجي الكتريك راه الانرجي جو بونس تكونوا فهمتوها من حيت قرينا بزاف ديال الانرجي داكوغ، قرينا بزاف ديال لي زينيرجي، انرجي ميكانيك، الانرجي سينيتيك، الانرجي بوتونسيال. دونك الانرجي هي واحد لا غروندور اللي ما كنشوفوهاش، كنشوفو هي لي في ديالها شنو كدير متفقين. دونك هذاك المصباح فاش كيستقبل واحد الانرجي راه كيضوي، دونك حنا كنشوفو لي في ديال الانرجي مادام انه ضوى دونك راه استقبل انرجي. دونك هاني فهمت. دونك الانرجي ما كتبانش، كنشوفو جوست لي في ديالها، التاثير ديالها. دونك لا بويسونس الكتريك، دونك هاد لا بارتي زوينه كتعجبني انا، علاش انت غتفهم علاش. دونك لا بويسونس الكتريك كنرمزو لها بي او اللي كيستقبل يعني لا بويسونس الكتريك غوسو اللي كيستقبل هي مستقبل. دونك اش كتساوي بصفه عامه ديما لا بويسونس راه كتساوي هي الانرجي على المده الزمنيه على لا دوغي بصفه عامه داكوغ. دونك هذه العلاقه ديالها الاولى هذه دائما خصك تكون حافظها لان كنحتاجوها ديما في الفيزيك. لا بويسونس ديما هي الانرجي على الوقت داكوغ. الانرجي كتعلق بالوقت ولا بويسونس ما كتعلقش بالوقت داكوغ. حيت هي لاحظ ان الانرجي ضروري خصك تعرف الوقت اللي خدم لك فيه الريسيبتور. دونك اش كتساوي دبليو او الانرجي الكتريك هي يو ا بي في اي دلتا تي، كتساوي هي يو ا بي فوا اي فوا دلتا تي متفقين. وهنا عندي دلتا تي لتحت، دونك دلتا تي مشات دلتا تي، دونك بي او كتساوي هي يو ا بي فوا اي. دونك الا بغيتي لا بويسونس الكتريك غوسي من طرف واحد المستقبل ان ريسيبتور راه هي التوتر بين مربطيه هو لانتونسيتي دو كورون شدة التيار اللي كتمر في لانتونسيتي دو كورون كي باس يعني باس او ريسيبتور. دونك هاد العلاقه تعقل عليهم بجوج، لكن سورتو هادي هي اللي مهمه في الدرس. دونك الوحدات، عطيني الوحدات هادي بالوات، فولت، امبير. اللي عطاك بالميلي امبير تحول بطبيعه الحال امبير ضرب 10 اس ناقص 3. دونك لا بويسونس
تشوف واحد لا بويسونس في الكور غادي الكور غيجي طويل شويه، ولكن صبر معايا، صبر معايا الله يجزاك بخير، صبر معايا لان الكور غادي نحاول نزينو لك. انا كنحاول نعطيك لا باز باش تطلع مبازي ان شاء الله للباك، لان راه ان القضيه صعيبه هاد العامين هادي وهاد 3 دونك حاول ما يبقاش عندك مشكل، وجميع الوليدات ديال المغرب ان شاء الله يستافدوا معايا، طلعوا مبازي ان شاء الله، ما يبقاش عندنا هذا المشكل ديال علاش ما كنجيبوش النقاط، لان بزاف لي زيليف كيقول لك استاذ ما كنجيبش النقاط واخا كنقرا مزيان. دونك المشكل السبب الرئيسي هو لا باز ما عندكش. متفقين؟ بزاف كتسولوني علاش ما كنجيبش لي بون نوت، راه السبب الرئيسي هو لا باز ما عندكش، واخا كتقرا مزيان راك مهلس في لا باز. دونك حاول تشد لا باز هي كلشي. دونك لا بويسونس مثلا دونك هاد الفيديو الاولاني غادي نحبسو لهنايا، متفقين؟ لا بروميير بارتي ديال الكور، لا دوزيام بارتي ان شاء الله غادي نكملو لا بويسونس ونهضروا على لا بويسونس نومينال. داكوغ، لا بويسونس نومينال، لا بويسونس كيلكو بويسونس ديال بعض الاجهزه. يلا نتلاقاو في الفيديو الثاني. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.